السلام عليكم. هذا الحائط عنده جوج واجهات، واجهه خدات من الطول وواجهه خدات من العلو والعرض. الواجهه الاولى عرض 4 امتار والواجهه الثانيه عرض مترين. وبالنسبه للطول راه الصوره معبره. طلبات مني الفنانه باش نحاول ننجز هذا العمل في يومين نظرا لظروف الاشغال ديالها. وبطبيعه الحال هذه الجداريه جمعت جميع انواع التحديات، والموضوع كيف ما كتعرفوا رسم منظر طبيعي او شلال غادي يناسب هذا المنظر ثلاثي الابعاد اللي كتشوفوا فيه. وعلى بركه الله ندخلوا في هذا التحدي وغنعيشوا رحله فنيه مختصره مليئه بالمتعه والتشويق. في البدايه قسمت الحائط الى 3 اقسام: الجزء العلوي ديال السماء، الجزء السفلي ديال البحيره، وسط كل صخور وجبال. والعقده الاولى في هذا العمل راه هي تحقيق الابعاد، لذلك الفنان دائما خصو يدير دراسه للحائط اللي غيتناولوا في الرسم. بعد ذلك وزعت الالوان، الوان السماء اللون البنفسجي والازرق والابيض، لتحت غنحاول ما امكن نزيد على نفس اللون الاخضر باش نخلي عائله الالوان متماسكه في المنظر. وسط وزعت اللون الاسود والاحمر، وهذا اللون بدوره درت فوقه اللون الاسود والاخضر باش تكون مروج واشجار. وما نسيتش الخلفيه ديال الجبال اللي بدورها غادي نجمع فيها الالوان كلها، لا ديال السماء ولا ديال البحيره، باش نحيد عليا العقده الثانيه اللي هي عقده الالوان. المهم انطلقت في توزيع تركيبه ديال الوان الظل على المنظر، وغادي نبدا في الانطلاقه ديال التفاصيل برسم السحب. دمجت 3 الالوان البنفسجي والازرق والابيض باش ندير التشكيله ديال خلفيه اللون ديال السحب. من بعد غنوزع اللون الابيض كاضاءه من فوق السحب باش نشكل السحب وتبان واقعيه، ولذلك غنضيف لها واحد اللون ديال الظل الاخير اللي غادي يترجم ليا الواقعيه في السحب. وباش ننجز ونحل عليا العقده الثالثه اللي هي عقده التفاصيل في المنظر الطبيعي، غادي نجهز على تفاصيل السحب باش نبدا في الجبال اللي في الخلفيه. غادي نعكس الوان السحب على الجبال ونضيف بعض الخضره واللون الاخضر الخفيف اللي غيكون تكمله للجمال اللوني في المنظر الطبيعي. بطبيعه الحال هذه الجبال كيكونوا فيها مثل هذه الاعشاب والحشائش اللي في هذا اللون. اضيف الى ذلك بانها خلفيه واللون غتاخذوا من لون السماء، لذلك درت فيها اللون التيركواز مع البنفسجي. وغنختم في هذه المرحله باضاءه للون ديال الجبال بالاخضر والابيض والاصفر واشجار اللي غتدعم ليا هذا المنظر وغتملئه. الدور ديال هاد الاشجار هو ملء المنظر الطبيعي، ثانيا غتعطي قوه للجبال والصخور، وغتزيد في زخم هذا المنظر ديال الشلال. وحاولوا ديروا معايا اطلاله على واحد المنظر ببعد ثلاثي رسمته الفنانه ديالنا اللي هو شكل ديال الشلال ببعده الثلاثي. غنحاول نجيب الالوان ديال الصخور كتشابه او كتناسب هذا الشلال. وقبل من هذا العمل خصني نعطي نسبه اللون الاخضر في المنظر الطبيعي باش يحيي الالوان الترابيه اللي غتكون في الصخور. بطبيعه الحال الشكل الهندسي داخل المنظر راخي بظلاله بالوانه على الحائط. وهذا المنظر اللي رسمت انا غادي يناسب اولا لون الشلال، ثانيا غادي نعطيه اضافات غيكون فيها جمال وتنوع لوني غيناسب الشلال. والعمق اللوني ديال الصخور درت فيها اللون الاسود والاحمر اللي غتستقبل لي اللون ديال الاضاءه الترابي اللي غيناسب الشلال. وماشي ضروري نديروا نفس الالوان اللي في الشلال، ولكن اللون اللي غيناسب الشكل العام ديال المنظر حتى تذوب الصخور في الشلال اللي كنشوفوا. ولاحظوا اللون راه في مقدمه الصوره. وحاولوا ديروا معايا دراسه للايحاء اللوني اللي كنخدم به بالمقارنه مع لون الشلال. والاختبار هنا ماشي نجيب نفس اللون ديال الشلال نديرو في الصخور، ولكن اللي غادي يعطي موافقه تامه للون الشلال بحيث تولي تشوف الصخور مع الشلال. وهذا هو اللي قمت به انا. حاولت نعطي لون مناسب اللي قريب من الوان الشلال باش يوافق في النظره العامه للمنظر. ودائما زوايا الرؤيه في الرسم راه كتخدع العين، وهذا هو دور الرسم. ونرجعوا الفكره اللي كنتبنى دائما وكنسوقها مع احبابي، وهي اختيار اللون المناسب. راه القوه كلها كاينه بعد الابعاد في شيئين، هو حسن اختيار اللون وحسن توظيفه. بعد هذه المرحله جات مرحله الانعكاس في الصخور او في الوان الصخور. لا بد من اي شكل غياخذ الانعكاس ديال المحيط ديال العناصر اللي فيه. لذلك مع اللون الترابي اللي في الصخور عكست الالوان كلها اللي في المنظر، لا لون السماء ولا لون الجبال ولا لون البحيره. وفي الاخير درت انعكاس الظل ديال الصخور في الماء وانعكاس الضوء كذلك وحركه المياه. في الظل استعملت لون الصخور الاول اللي هو الاسود والاحمر، ودرت معاه التيركواز اللي في البحيره. وفي الاضاءه درت لون السماء زدت عليه الابيض وعطيت حركه ديال المياه اللولبيه بالفرشاه، وكذلك خطوط الانعكاس اللي غتبين حركه الانعكاس في الماء ما بين نقطه التقاء الماء والصخور. وكيف ما شفتوا راه عمل شاق
ومضني بالنسبة لرسام واحد في جدارية كبيرة، ولكن الرسام دائما رغم توفره على التقنيات والخبرة خاص يكون عنده شغف وحب للمهنة، ويعطي كل ما عنده باش يرضي أولا الله ثم الضمير ديالو، ثم يحبب الناس فيه ويكون موضع ثقة. وصراحة سعدت بلقاء هذا الأستاذ، هذه الفنانة الخلوقة الكريمة، حينما قالت لي عندي ثقة فيك تامة. وهذه الكلمة كانت كافية باش تأثر الأحاسيس وتعطيني دفعة معنوية باش نشحد الهمة ونكون عند حسن الظن. ولا أخفيكم سرا، مني شفت الجدارية تخوفت شيئا ما، والخوف كان هنا غير على حساب الوقت اللي غنجزو فيه الجدارية، ولكن بالتوكل على الله وقوة الإرادة والأخذ بزمام الأمور كل صعيب كيولي سهل. ومني كتلقى شي إنسان سهل لين وكيوضع فيك الثقة وكيكرمك، هذا هو حافز. والحمد لله دائما اللي كيسخر لي ناس طيبين كنتعامل معهم وكنفتخر بأخلاقهم. وما توفيقي إلا بالله، والحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. نتمنى من الله في هذا الفيديو نكون عطيتكم إضافة. نتلاقاو في فيديو قادم إن شاء الله. إلى ذلك لكم الحين أستودعكم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سمحوا لي يا أحبابي، المراحل ديال رسم الجدارية ما كانش مكتملة، كانت عندنا واحد الظروف وتحدي. يعني الجدارية كبيرة وانتم غتشوفوا غتحكموا. عندنا يومين السبت والحد. طريقة التصوير والرسم باش نوفق بيناتهم عمل شاق، لذلك اعتذر مرة أخرى. درت مراحل يعني خاطفة باش تشوفوا وتعرفوا التحدي، ونتمنى من الله تعجبكم الجدارية ويعجبكم حتى المراحل. لذلك هذا الفيديو كان للفرجة ماشي للتعليم. وما تنساوش متابعة الصفحة بشعيب مصدق والاشتراك في قناة مصدق رسم. وتحية طيبة لكل فنانة الشغوفين. السلام عليكم ورحمة الله.